السلام عليكم، يعطيكم العافية. اليوم رح نحضر مع بعض كعك الأساوري الفلسطيني مع زيت الزيتون والسمنة البلدية. إن شاء الله رح نحضره بطريقة كتير سهلة وطيبة وبسيطة، والمقادير كاملة بنزلكم إياها بصندوق الوصف. خلونا نبلش نحضر الكعك مع بعض. بالبداية عندي هون 4 كاسات من الطحين متعدد الاستعمالات، و3 معالق كبار من السمسم المحمص، و3 معالق كبار من حبة البركة المحمصة، و3 معالق كبار من الشومر المحمص، و3 معالق كبار من اليانسون المحمص، ومعلقتين من السكر البودر، ومعلقتين كبار من دقة الكعك، ومعلقتين كبار من الحليب البودر. بنزل عليهم رشة صغيرة من الملح. وهلا بخلط جميع المواد الجافة مع بعضها. بس أتأكد إني خلطتها مع بعض بشكل كتير منيح، ببلش أنزل عليها 3/4 الكوب من زيت الزيتون البلدي، ونص كوب من السمنة البلدية، وبقدر أستعمل مقدار الدهون كامل زيت زيتون. وهلا ببلش أبسهم مع بعض. مدة البس تقريبا بتاخد 5 دقايق. بفركهم مع بعض بهي الطريقة لحتى تختفي عندي جميع كمية الطحين، وتمتص جميع كمية الزيوت اللي أضفت لها إياها. أنا هون بسيت الطحين وخلصت. هلا باخد كمية صغيرة منه، بضغطها بإيدي بالشكل هاد. إذا بتضلها العجينة متماسكة من غير ما تكسر أو تفتفت، بتكون كمية الدهون مزبوطة وكافية. بحال اتكسرت عندي العجينة برجع بحط كمية بسيطة من الدهون، بتركهم مبسوسين لمدة ساعتين. هلا بنحضر العجوة. عندي هون كيلو تمر، بنزل عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا، ومعلقة ونص كبار من دقة الكعك، و3 معالق كبار من زيت الزيتون. بعجنهم مع بعض بشكلهم بهي الطريقة. وهلا نبلش نحضر خليط التخمير. عندي هون كوب ونص من الحليب الفاتر، ومعلقتين كبار من السكر البودر، وربع معلقة صغيرة من الخميرة. هلا بحركهم مع بعض كتير كويس لحتى تذوب عندي الخميرة والسكر. وعندي هون الطحين بعد ما خلصت من بس لمدة ساعتين بنزل عليها الحليب على دفعتين. أنا هون اعتزت كوب ونص من الحليب، بجوز نعتاز أكتر حسب نوعية الطحين. وهلا بنزل الدفعة الثانية من الحليب، برجع بكمل العجن. أنا العجينة عندي هون صارت جاهزة، وهلا بختبرها. باخد كمية بسيطة منها، بلفها بإيدي بهي الطريقة، بعملها على شكل كعكة بحالي. إذا الكعك اتسطحت أو اتكسرت بتكون بدها لسه كمية إضافية من الطحين من المي، عفوا المية. وعجينتي هون صارت جاهزة. هلا نبلش نشكل فيها. هلا بكورها بهي الطريقة، وهذا هو الحجم المناسب للكرة. هلا بفردها، بحط فيها كمية من التمر. أنا بحب كمية التمر تكون منيحة. وهلا بنسكرها وبضب الجوانب مع بعضها بهي الطريقة. أهم شي التسكير يكون كتير كويس لحتى ما تفتح معانا وقت الخبز. وهلا بدي أحرجها بالطريقة هاي لحتى أحصل على السمك المطلوب. وهلا بلفهم بحط الأطراف على بعضهم، بضغط عليهم بهي الطريقة، بحطهم على صينية. وهلا بعمل بالتشكيل بطريقة تانية. وهلا بلف الأطراف مثل الطريقة التانية. وهلا بنقلهم على صينية، بدخلهم على فرن محمى من قبل على درجة حرارة 200، الرف السفلي. وبس أخلص خبيزهم من تحت بنقلهم على الرف العلوي، بشغل الشواية مدة دقيقتين. وهون بعد ما طلعتهم من الفرن وخبزتهم ريحتهم بتاخد العقل. ولازم الكعك الآسيوي الفلسطيني يكون ماخد لون على الحمر أكتر من الكعك العادي. والكعك كتير طري وطعمه بياخد العقل. ووصفتي قدمت لكم إياها اليوم، وإن شاء الله تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم دعموني بلايك وشير، وألف صحة وهنا.